السلام عليكم البنات، حباباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله كلكم تكونوا بخير. بلاتي سيري صغرتي في تيساع وعطينا تيساع. المهم حنا راه كنسكنوا في واحد الشارع كبير، الصداع الصداع، l'ambulance والبوليس والتراكتورات والحمار، كلشي كيدوز حدانا، كلشي كلشي كيصدعنا. المهم الا كنتي اول مرة غتشوفني ما تنساش دير لي like، subscribe، وخلي لي commentaire في التحت. انا حنان وهذه القناة ديالي كنشارك معاكم كل شيء، لهذا ما تنساش وما تضيعش هذه الفرصة انك تنضم معنا القناة وتنضم معنا للعائلة ديالنا. الفيديو ديالنا ديال اليوم، المهم ما نكثرش عليكم الهضرة بزاف بزاف بزاف. الفيديو ديالنا ديال اليوم انا طالع عليكم بال peignoir ديالي، كنوجد ان شاء الله باش نمشي للحمام. غادي نمشي انا وواحد البنت صاحبتي ان شاء الله. اليوم غادي نمشيو نضربو تحمحيمه ديال المغرب، ولكن ما فيهاش تقرقيب بسطوله، ما كنظنش واش فيها تقرقيب بسطوله، ولكن المهم ما كيهمش، حنا غنمشيو نتحمحمو. في الحق اتفقنا وقلنا غادي نمشيو، كنا غنمشيو البارح ولكن ما كتبش، يعني ما لقيناش ال booking، واليوم ان شاء الله غادي نمشيو. المهم اليوم انا ما خدامه ما قارية ما والو، ضربتها بالعصا، فطرت، نض جمعت حويجاتي، السويك ديالي يلاه جمعته وصافي. ودابا غادي نتسنى الوقت ان شاء الله وغادي نمشيو للحمام. الحمام كيف ما كتعرفوا ماشي حمام مغربي 100%، ولكن الحمام ديال السبا، اللهم العمش ولا العمى. السبب الرئيسي اللي غيخليني انني نجمع باليستي ونمشي لهذا الحمام ولا نجمع صاكي ونمشي لهذا الحمام هو ما كنلقاش اللي يحك لي ظهري. يعني ملي كندير الحمام مغربي في الدار، المهم يعني كندير هكا حمام مغربي في الدار، mais ما كنلقاش اللي يفرك لي الظهر ديالي. ويمكن هذه هي الحاجة السلبية اللي لقيت في الزواج بالاجانب. ما عرفتش البنات اللي مزوجين بالاجانب، خليو لي commentaire لتحت واش نتوما عندكم هذا المشكل ولا لا. انا راجل ما كيعرفش يحك، ولا حك كيدير لك الهرده، كيهردك ديال بصح، ما كيعرفش يحك وكيعيف وكيهردك، كتشد واحد البلاصة كيهردك، كتقولي بالناقص لا لوسخ في الذات كامل كيهربوا في ديك الهرده اللي كيدير لك. ايوا هذا ما كان. المهم ان شاء الله اليوم غادي نمشيو بجوجات وغادي نحكوا لبعضياتنا ونديروا الحمام المغربي. في الحقيقة غادي خصنا غير واحد البلاصة فين نمشيو نشربوا الحريره. علاش لا نقدروا نلقاو شي بلاصة اللي كتكون كدير حريره؟ واو عرفتي غتكون مزيونه الا خرجنا من الحمام ولقينا بلاصة نشربوا فيها الحريره ولا مسمن واتاي ولا السفنج واتاي، ولكن والله ما عرفتش، خصني نسولها. المهم حنا الا لقينا هاد البلاصة كونوا اكيدين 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 الا كانت هي كتعرف شي بلاصة كيديروا مسمن ولا كيديروا حريره مغربية، كونوا اكيدين اننا غادي نمشيو لها، ما غاديش نرجعوا للدار، ما غاديش نرجع للدار الا ما ضربتش زلافه هاد الحريره. ولكن الا ما لقيناش حتى شي بلاصة غادي نرجعوا نضربوا العشيوه ديالنا في الدار عادية. وانا البنات وجات وجمعت الشقله ديالي وهذا الصويك ديالي. واخيرا البنات وصلنا للحمام. 45 دقيقة ديال الطريق اللي normalement كندوز فيها اكثر شي 20 دقيقة. كان واحد الزحام زحام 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 لا ما كيتوصفش. وزيد عليها ملي جينا قالت لك انه ما بوكيناش. المهم درنا اللصقه. انا ما غنرجع حتى نقلع الوسخ ديالي، ما كاينش مول الحريره. النهار تيجا كنت كنقلب على مول الحريره ومول الشنش كيدير الحريره. لا ماشي الحريره، كاين هنايا هذا مغاربة النيت، هذا مكحل مغاربة. كيديروا المسمن. غنمشيو نقلبوا شنو عنده. المهم حنا يلاه وصلنا البنات، مازال غنتسناو دابا الحمام يسخن ونشوفكم من مورا الحمام. المهم الصالون هذا غير ديال العيالات، ما بغيتش نصور، خفت لا تحصلني وتنوض تعربط عليا تجري عليا انا وسخي بلاتي حتى نتحممو. ما فيا اللي تجري عليا بالوسخ ديالي، بلاتي حتى نتحممو عاد ديك الساعة نشوفوا واش نقدروا نصوروا. هذا ما كان. المهم الحمام البنات راه غير ديال البنات، يعني ما فيهش غير المهم هكا نسائي اللي كنقولوا. هذا ما كان. المهم انا غنصيفط نحط لكم العنوان ديالو ولا السمية ديالو غنحطها لكم لتحت. كنت بغيت نصور لكم على برا ولكن ما بقاتش الوقت، mais الا خرجت وتفكرت راه غنصورها لكم. المهم نتوما والمخيخ ديالي بحال اش خدام. اي المهم انا نصور لكم البنات غير شوية، بلاتي غير تحيد البنت ونصور لكم غير الدويكير ديالها. شتي هذا هو البنات الحمام اللي غادي نديرو فيه، اللي غنديرو الحمام. Je crois normalement كيديروا البنات اللي غيفركوكم، ولكن انا بغيت نفرك راسي براسي. هذا هو البنات. Please wake up so you can get a move on. I need position. Quick, wait all down. The bees are waking up. Come on, wait all down. Hurry up. Ah, nice bees. Just borrowing a bit of honey. And I'm a bee. Buzz, buzz. Pull me up. Buzz, buzz. Pull me up. Mission accomplished. Calm, safe, and sensible. فراسك الدخلة هنايا كتفكر. دابا ملي جيت لهنايا فكرني غير في الايامات ديالي في الصالون وداك التخربيق. Casey say Christmas. ان شاء الله واحد النهار ندير صالوني حتى انا. The Marigold. ها وانت حمقى، ها نخدمك معايا حنينتي. انا سميتو la réception. انت غنعطيك غير réception، ولكن ماشي غتخدمي عندي نهار تقولي يطلع لي الدم بغيت نجلس. Areas Hungary has been very good, particularly on sterling, almost tripling up on sterling. But on the other side, Grealish is going 1v1, taking players on like he always does. I think drawing fouls is going to be important. We've seen that drawing fouls, delivering to the box goal. So if we could do more of that in the second half. وانا البنات رجعت لكم. المهم يلا وصلت للدار، يلا تعشيت، جيت فيا الجوع، يلا كملت العشاء ديالي. في الحقيقة ما كرهت كون كان شي يعني هكا شي سفنج شي حاجة بحال هكا غادي تكون زوينة. ما كرهتهاش، ولكن الله غالب، يعني ما كاينش عندنا دابا. كيف ما شفتوا معايا حبابي ضربنا تحميمه ويا سلام، كمدنا العظيمات، رجعنا كنشعلوا. شوفوا شوفوا زيانيت. ولا وجهي كيبري، والله الا ولا وجهي كيبري، كنحس هنا بواحد البانواره. المهم خلينا حتى نديرو ال soin مزيان. ايوا صافي. المهم كيف ما شفتوا انا وصلت وجيت تعشيت، ضربتها بعشيوه، كلت غير les salades. مول الدار جبنا ليه العشاء مسكين، الله يخلف على البنت اللي كانت معايا، الله يخلف عليها. المهم جبت ليه هو العشاء تعشى، انا كليت les salades ديالي كنت déjà وجدتهم قبل نمشي. صافي البنات غادي نمشي دابا ندير لوجهي غير ال toner لوجهي وغادي نمشي ننعس. في الحقيقة عظامي مجبدين وسخانين سبحان الله العظيم. خرجنا من الحمام كان شوية البرد، كانت يعني بدات كتقطر شوية، ولكن الحمد لله ملي جيت للدار لقيت مول الدار شاعل الشوفاج والدار سخونة، ومع داك الصهد الحمام دابا عظامي كلهم كيديروا عرفتي ديك القضية كيجبدوا بحال هكا بحال شاعل فيهم الضوء. هاد البنات غنكملوا الفيديو ديالنا ديال اليوم، وإلا بقيتي معنا حتى لهاد المرحلة ما تنساش دير لنا like subscribe وخلينا commentaire لتحت مع تفعيل الجرس. كنبغيكم بزاف، نشوفكم فين امتى في الفيديو الجاي. Bye.